بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم في الجامعة الإسلامية غزة، كلية العلوم، قسم الرياضيات، في الفصل الدراسي الثاني للعام الدراسي 2020-2021. هذه المحاضرة الأولى في مساق رياضيات عامة بنية الأعداد، حيث سنعرض خطة المساق. مرحبا بكم وكل عام وأنتم بخير. ستقدم المادة لمادة بنية الأعداد إن شاء الله. سأكون معكم أستاذ دكتور أروى عيد عاشور، ولدي بريد إلكتروني الموضح ar@ayogazza.edu.ps. هذا البريد الإلكتروني يمكنكم التواصل معي عن طريقه أو عن طريق المودل، وهي الوسيلة. هاتين الوسيلتين هما الوسيلتين الوحيدتين للتواصل، لا واتساب أو أي طريقة أخرى. فأي طريقة أخرى ممكن أن تكون مضيعة للوقت، فأفضل طريقة للتواصل هو عن طريق المودل. وإذا أردتم أن تبعثوا شيئا ضروري فممكن عن طريق البريد الإلكتروني. سنبدأ في وصف مساق بنية الأعداد. نحن نعرف أن مساقات الرياضيات مهمة جدا لكنا وللطلبة والطالبات من تخصص تعليم أساسي، بسبب أنكم حتدرسوا الصف الأول والثاني والثالث، وهذه الصفوف صفوف تأسيس في الرياضيات. فمن المهم جدا إنه تحبوا الرياضيات، لأنه الواحد لما بحب إشي وبفهمه مظبوط بقدر يوصله. وهي أمانة في عنقكم، إنه إما بتجعلوا الطلبة يحبوا الرياضيات أو ينفروا من الرياضيات. من البداية الطالب بيأثر عليه المدرس، فإذا كان المدرس شاطر وبيقدر يوصل المعلومات جيدا وفاهم المادة، فالطفل بيحب المادة وبيفهمها. لكن إذا كان مش فاهم المادة بتصير مشكلة كبيرة عليه. ولأنه يعني وزارة التربية أقرت إنه التعليم الأساسي بدرسوا الصفوف الأول والثاني والثالث رياضيات، فمعناته أنتوا لازم تكونوا متمكنين من مادة الرياضيات. فزي ما قلت لكم هاي أمانة في عنقكم، إما حتجعلوا الطلبة يحبوا الرياضيات أو ينفروا من الرياضيات. إن شاء الله سأحاول أن أعرض المادة بشكل بسيط وسهل عشان تستوعبوها جيدا. انتوا هتاخدوا مساقين إن شاء الله، مساق بنية أعداد ومساق تاني اللي هو هندسة وقياسات. هدول المساقين بيغطوا كل المنهج تاع أول وتاني وتالت، وبيضيفوا عليه ممكن من مناهج رابع وخامس، على أساس إنه المدرس لازم يكون معلوماته فوق سقف اللي بدرسهم، مش قدهم تماما، عشان يقدر يوصل المعلومات ويكون فاهمها كويس.
فبالنسبة لمساق بنية الأعداد حنرجع لوصف مساقه. في عنا الوحدة الأولى حتكون المجموعات والعمليات عليها، رح ندرس فيها إن شاء الله الموضوعات الآتية: المجموعة والعنصر، طرق عرض المجموعات، أنواع المجموعات، أشكال فين، العمليات على المجموعات، قوانين دي مورغان. ثم الوحدة الثانية والتي ستكون بعنوان مجموعات الأعداد والعمليات عليها، سندرس فيها إن شاء الله مجموعات الأعداد، التفرقة بين مفهوم الرقم والعدد، القيمة المنزلية للأرقام، التقريب، العمليات الحسابية على الأعداد الحقيقية، العمليات الحسابية على الأعداد النسبية، تطبيقات على الأعداد النسبية. حندرس فيها المواضيع الآتية: النسبة والتناسب، والنسبة المئوية، مقياس الرسم، والتناسب الطردي والعكسي. ثم تمثيل الأعداد الحقيقية على خط الأعداد، ثم الفترات. بالنسبة للموضوع الثالث حيكون عن الكسور. إحنا إن شاء الله يعني المرجع إلنا كتاب، ففي الكتاب هذا الكسور هي الوحدة الرابعة، بينما الباقي كانوا الوحدة الأولى الثانية نفس الترتيب، بس هون حنستبق، حناخد الوحدة الرابعة هي الموضوع الثالث اللي رح ناخده، ونأجل الوحدة الثالثة لبعد الوحدة الرابعة. حندرس في الكسور إن شاء الله تحويل الكسور العادية إلى كسور عشرية، تحويل الكسور العشرية إلى كسور عادية، اختبارات قابلية القسمة، القاسم المشترك الأكبر، طرق إيجاد القاسم المشترك الأكبر، ثم المضاعف المشترك الأصغر أو الأدنى، ثم طرق إيجاد المضاعف المشترك الأصغر. في الوحدة الموضوع الرابع اللي حندرسه اللي حيكون الوحدة الثالثة في الكتاب، سندرس إن شاء الله الزوج المرتب، ثم ضرب المجموعات والعلاقة، ثم الاقترانات، ثم خواص الاقترانات وبعض الاقترانات الخاصة سندرسها بالتفصيل كمثال على الاقترانات. ثم الموضوع الخامس بعنوان كثيرات الحدود والعمليات عليها، سنتناول فيه المواضيع التالية: قوانين الأسس، الأسس الكسرية، الجذور، كثيرات الحدود، جمع كثيرات الحدود، طرح كثيرات الحدود، ضرب كثيرات الحدود، خواص عمليات الجمع والطرح والضرب لكثيرات الحدود، ثم قسمة كثيرات الحدود. الموضوع السادس حيكون عن المعادلات والمتباينات، وهو آخر موضوع سندرسه إن شاء الله. سنتناول فيه المواضيع الآتية: تحليل المقادير الجبرية، المعادلات من الدرجة الأولى الخطية، المعادلات من الدرجة الثانية التربيعية، العلاقة بين جذري المعادلة التربيعية ومعاملاتها، المتباينات، الخواص الأساسية للمتباينات، ثم المتباينات الخطية. الأهداف العامة للمساق: يهدف هذا المساق إلى ما يلي:
التعرف على موضوع المجموعات والعمليات عليها، التركيز على مفهوم العنصر والمجموعة وأنواع المجموعات وخصائصها، معرفة كيفية تمثيل المجموعات باستخدام أشكال فين، دراسة مجموعات الأعداد المختلفة والعمليات الحسابية عليها وخواص هذه العمليات، معرفة كيفية تمثيل الأعداد الحقيقية على خط الأعداد، التعرف على الفترات بأنواعها وكيفية تمثيلها بيانياً، دراسة الاقترانات وأهم المفاهيم الرياضية المرتبطة بها مثل المجال والمجال المقابل والمدى، التعرف على الاقتران الخطي والاقتران التربيعي واقتران القيمة المطلقة. كذلك معرفة الكسور بنوعيها العادية والعشرية وكيفية التحويل من أحد النوعين للآخر، التعرف على طرق إيجاد كل من القاسم المشترك الأكبر والمضاعف المشترك الأصغر، التعرف على الأسس وقوانينها، التعرف على كثيرات الحدود وأهم المفاهيم المرتبطة بها والعمليات عليها مثل الجمع والطرح والضرب، ودراسة موضوع القسمة باستخدام القسمة المطولة، ومعرفة كيفية إيجاد باقي القسمة باستخدام نظرية الباقي. ثم التعرف على المقادير الجبرية ومعرفة بعض أنواعها مثل الفرق بين مربعين، المربع الكامل وغيرها وطرق تحليلها، التعرف على المعادلات والمتباينات في متغير واحد وطرق تحليلها. سندرس هذه المواضيع بشكل مبسط إن شاء الله وسلس، وإن شاء الله تكون مفيدة للجميع. بالنسبة لمحتوى المساق أو مفردات المساق وكيفية توزيعها على الفصل الدراسي، فنتأمل أن يكون التوزيع كالآتي وأن لا يحدث تأخير. المجموعات والعمليات عليها سيستغرق دراستها أسبوعان، ثم مجموعات الأعداد والعمليات عليها 3 أسابيع، العلاقات والاقترانات 3 أسابيع، الكسور 3 أسابيع، كثيرات الحدود والعمليات عليها أسبوعان، المعادلات والمتباينات أسبوعان إن شاء الله. بالنسبة لمراجع المساق، المرجع الرئيسي هو كتاب الرياضيات العامة 1. هذا الكتاب كان من تأليف أو من كتابة أروى عيد عاشور أنا والدكتور رائد بشير صالحة من الجامعة الإسلامية في طبعة 2018. وهذا الكتاب نزلت لكم إياه على الصفحة بالإضافة لوصف المساق حتلاقوه إن شاء الله. ممكن تستعينوا بمراجع إضافية أخرى، في عندكم 1 2 3 4 5 6 مراجع، أو ممكن أي موضوع بدكم إياه تلاقوا في عن طريق النت، ممكن توصلوا لاستزادة في هذا الموضوع. بالنسبة للتقييم، فستكون لدينا أعمال فصلية واختبار نهاية الفصل. أعمال الفصل حيكون عليها 50% من العلامة، يعني حتكون من 50، حتكون عبارة عن امتحانات قصيرة عليها 20، وامتحان نصفي حيكون في الجامعة من 30. الامتحانات القصيرة هحاول بعد كل وحدة أعمل امتحان، مثلا امتحان من 5 يعني، وممكن يكون يعني الامتحانات مثلا 6 امتحانات أو يعني 5 امتحانات، نختار أحسن 4 امتحانات منها عشان أعطيكم فرصة
إنه تجمعوا أكبر عدد من العلامات إن شاء الله. ثم الامتحان النصفي زي ما قلنا في الجامعة إن شاء الله راح يكون ورقي. ثم امتحان نهاية الفصل راح يكون أيضا في الجامعة ورقي، وحيكون من 50، وبذلك المجموع 50 و50 بيكون 100. هيك بنكون تحدثنا عن وصف مساق بنية الأعداد، وإن شاء الله يكون مساق ممتع نفهمه كويس ونقدر ويكون سهل علينا ونقدر نوصله لغيرنا. وبذلك ننهي المحاضرة الأولى، وهي وصف مساق بنية الأعداد. ونلتقي إن شاء الله في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.